منتخب كونغو، وهذه الفرحة تعكس مدى سعادة جماهير كونغو الديمقراطية بعد التعادل عن طريق ويزا. تعادل آخر لمنتخب كبير آخر على مستوى كأس العالم في الجولة الافتتاحية والأولى، ولربما قد يكون هذا التعادل درس لمنتخب البرتغال، لأن شاهدنا التشكيل الخاص بمنتخب البرتغال، شاهدنا بأن هناك نقاط ضعف قبل بداية المباراة، وكنا نقول بأن لربما قد يعاني منتخب البرتغال في عملية الانسجام، في عملية التوازن، خصوصا على المستوى الدفاعي. سجل هدف، وأيضا غابت النجاعة الهجومية وانعزل كريستيانو رونالدو عن تشكيل خطورة على مرمى كونغو. في البداية أود أن أهنئ منتخب الكونغو، استحق هذا التعادل، كان مستحقا في الشوط الأول. نعم البرتغال كان مسيطرا في ال 25 دقيقة الأولى، وفي الشوط الثاني كانت هناك مراحل كان الكونغو أفضل من البرتغال. هناك الكثير من الأمور يجب تصحيحها في منتخب البرتغال، وخاصة بعد ال 25 دقيقة الأولى. كونسيساو حاول كثيرا في هذه المباراة، ولذلك البرتغال يحتاج للكثير من اللاعبين المتفوقين، خاصة باستطاعتهم تمرير الكرة لكريستيانو رونالدو. يجب أن يقوموا بخدمة كريستيانو رونالدو. فرانسيسكو كونسيساو حاول القيام بذلك في الشوط الثاني، هو كان الوحيد الذي كان يمول كريستيانو بالكرة، لذلك البرتغال لديه الكثير من الأمور يجب تصحيحها. رأينا الكثير من الأخطاء الدفاعية، البرتغال لديه مشكلة في الكرات التي تأتي من الخلف والكرات العالية، لذلك البرتغال يجب أن يتعلم الدرس كبير من هذه المباراة، حيث بإمكانه تصحيح الأخطاء للمباراة الثانية. ليس هناك أي خطر من عدم تأهل البرتغال للمرحلة الثانية. إسبانيا تعادلت أيضا، ولكن هناك وقت، لا زال هناك الوقت لتصحيح الأخطاء. منتخب البرتغال يجب أن ينسى هذه المباراة وينسى أنه الفريق المرشح للقب. نحن لدينا ثقة كبيرة بهؤلاء اللاعبين المهاريين، ولكن البرتغال يجب أن يقوم بعمل أكبر مما قام به اليوم. يجب أن يكون هجوميا أكثر، وأن اللاعبين الذين يدخلون في الشوط الثاني بإمكانهم الحل. فرانسيسكو كونسيساو هو الذي أعجبني في الشوط الثاني. الكثير من الدروس شاهدناها في الجولة الافتتاحية لمنتخبات عديدة، منها في هذا اللقاء كابتن حاتم على سبيل المثال. يسجل هدف منتخب كونغو، يتعادل، ثم يلعب بكل استبسال في عملية عدم استقبال أهداف أخرى أمام النجوم، مما يعطي مؤشر بأن هذه البطولة مختلفة. هذه البطولة يجب أن يكون لها استعداد آخر، حتى لو كانت النجوم موجودة، لكن التنظيم والنجاعة الهجومية والتنظيم الدفاعي أيضا يلعب دور كبير. هو أولا المنتخبات الأفريقية أصبحت تعمل بشكل جيد، يعني وأصبحت تتتبع لاعبيها الذين ينشطون في البطولات العالمية والبطولات الأوروبية بشكل جيد، وتتم استدعائهم إلى بلدهم الأم. كما نجحت الكونغو بمعنى باستدعاء البعض منهم، واعتقد أنه حقق النجاح. إضافة في رهبة سابقة يمكن في الأجيال السابقة التي كانت موجودة أصبحت اليوم غير موجودة. فأنا نشاهد باستثناء البعض الذي كان خارج عن الموضوع، لكن في غالب المنتخبات الأفريقية التي شاهدناها والعربية لعبت الند بالند. وشاهدنا خير المنتخب المغربي أمام البرازيل كيف لعب، وكان في مجمل المباراة كان أفضل من البرازيل وكان قادر على الفوز. وهنا لابد أن نحيي المغرب حقيقة بشيء مهم جدا، وهي كأس أفريقيا، كأس العالم التي خاضته في قطر، والتي لعبت فيه بعقلية مغايرة على المنتخبات في السابق. تشعر بأنها كسرت حواجز، كسرت الحاجز اللي أصبحت كل المنتخبات تلعب بدون خوف في الغالب. يعني تريد أن تكون مثل المغرب، أخذت المغرب كمثال. هذا مهم جدا، يعني لا إشكال من يسبق، المهم أنت أن تخطو كما سبق قبلك معنا بعض المنتخب منها المغرب النجاح، ونتمنى له النجاح اكيد في البطوله الحاليه. اليوم الكونغو يعلم ان يواجه المنتخب البرتغالي اللي هو افضل منه، والبدايه كانت نوعا ما في تخوف. شاهدنا احنا الشوط الاول كيف كان المنتخب الكونغو غير قادر على الخروج من تحت الضغط، البدايات كانت صعبه. ثم لما سجل البرتغال ولم يستطع ان يضيف هدف ثاني، هنا انا سأعود الى مارتينيز تعديل النتيجه، ثم ذلك الشوط الثاني شاهدنا الكونغو افضل. أنا دائما عندي مشكلة أنا لا أعرفه شخصيا، أتكلم فنيا مع مارتينيز كان تحت قيادته أفضل جيل بلجيكا، وكان دائما نفس الإشكال، عنده مشكلة في الأسماء. لما يكون لديه أسماء كأنه عنده تخوف من الأسماء في عدم التغيير. يعني أنت اليوم لما تنظر
يعني اختار ما بين برناردو سيلفا وبرونو فرنانديز، يعني لا اشكال. يعني لما انت تفضل فرنانديز ان يكون هو الاول وبرناردو سيلفا يكون على الدكه، او تضعه كلاعب وسط ميدان وتغير مثلا نيفيز، لكن لابد ان تلعب بلاعبين رواق في الواحد ضد واحد من اجل العرضيات اللي يقوم بها رونالدو. كونسيساو لما شاهدناه قام بتغييره في الشوط الثاني، يعني لعب 45 دقيقه كامله او اكثر يعني بالوقت اللي ضايع، شاهدنا انه اللاعب يحاول سريع ويذهب في الواحد ضد واحد، لم ينجح في الكل، لكن اقل شيء شكل جبهه على الطرف الايمن اقلق فيها او جعل منها خطيره على الطرف الايمن. هذا لم يشاهده في الشوط الاول. هنا لابد المدرب، ما دور المدرب؟ ان يساعد الفريق ان يخرج افضل ما لديه، وان ينزل بالتشكيل. هناك ضحايا على مستوى الاسماء الكبيره سيكون منها ضحيه كما اشرت. لا اشكال يا اخي، في الاخير انت تريد تشكيله التي يعطيك النتيجه في الاخير. يعني في الاخير انت في حاجه للنتيجه، فانا اليوم لما تخرج بنتيجه تعادل، وكم من فرصه البرتغال في الشوط الثاني يكاد يكون فرص واضحه، لم توجد الفرص الواضحه الكبيره. اعرف لو الكونغو كان نوعا ما الجوده اعلى شويه، في فرص كان قادر ان يضحى، كان قادر ان ينتصر في المباراه. البرتغال ليس هو البرتغال الذي نعرفه، كانت لم تكن هناك فرص له سانحة كي يسجل أهداف، وهذا كارثة بالنسبة للمهاجمين. نحن لدينا لاعبين على من أعلى الطراز في الناحية الهجومية، ولم تسنح لنا فرص للتسجيل. البرتغال كان بطيئا للغاية، وبالطبع لم تستطيع فجأة الكونغو، لذلك يجب أن تكون لدينا هجوم مميز ونمنع المدافعين من السيطرة على الكرة. يجب علينا العمل بسرعة على الأطراف، وهذا هو ما حدث. فرانسيسكو كونسيساو مرتين أو 3 مرات استطاع أن يتجاوز الدفاع الكونغولي، ولكن في 90 دقيقة كانت لنا كمنتخب برتغالي فرصة أو فرصتان، وهذا قليل للغاية. كان بإمكان تسجيل الأهداف لو سنحت فرصة أكثر. البرتغال لا يستحق الانتصار في هذه المباراة. كونغو قدم مباراة كبيرة واستطاع أن يلعب بشكل رائع على الهجمات المرتدة. يجب أن نعرف ما هو التصحيح. البرتغال تحس أنهم ما فيش حلول جماعية، حلول فردية فقط لا غير. يعني غير كونسيساو اللي دخل في الشوط الثاني هو اللي كان يراوغ. تشوف الجمل التكتيكية بين الظهير وبين لا يلعب كفريق، لا لم يلعب كمجموعة، لم يلعب كمجموعة، كانت حلول فردية فقط. شيء اخر وشاهدنا حساب فرنانديز، ما شاهدناش اليوم فرنانديز المعروف. فرنانديز اللاعب اللي يعطيك الحلول، اول شيء في التمرير، ثاني شيء في التسديد، الكره الثابته يسدد بشكل جيد، ما شاهدناش. رونالدو كان في الخلف، اعشقه كثيرا، احب هذا اللاعب فرنانديز، ولكن كان يتوجب عليه ان يتقدم كثيرا من المرمى. 90 دقيقة لم يسدد مرة واحدة، وهذا شيء طبيعي، ولكن في مع مانشستر يونايتد هذا مختلف. لم تسنح لنا فرص اليوم، لا أدري ما الذي حدث، حيث معظم لاعبيننا كانوا في ما يكون جيد. الذي كان سيء، ما كانش فيتينا لاعبنا. نيفيس على حساب البداية جيد، لكن ما شاهدناش القوة، لأنه دائما وسط الملعب في افتكاك الكرة هم اللي يسرعوا اللعب باش الناس تسرع في اللعب. ما شاهدناش العرضيات، ما فيش عرضيات. حتى لياو لما دخل ما شاهدش لياو تحس ان هذا لاعب اخر. لياو اللي كان لياو لم يعطي اي اضافه لراموس، دخل متاخر. هل ابقاء رونالدو؟ انا في اعتقادي رونالدو المفروض كان يخرج، كان يخرج رونالدو ما عطى ولا شيء، ولا اضافه ولا شيء. يمكن هل هو يبقى ضغط على المدرب انه ما يقدرش يخرجه، لانه حتى السن عامل ارهاق. المفروض تغييره. هو هذا شو لا لحظه، ليش ما يتغيرش؟ انا اتكلم على مارتينيز. لا لازم ما يتغيرش اكيد. لعب 90 دقيقه يا انا متفق معك، انا متفق انه اللاعب في سن رونالدو الان لابد ان تتفاهم معه وانه لا يلعب مباراه كامله. هو يبحث، انت تبحث عن الاداء، تبحث عن النتيجه، صح؟ انا متفق معك. احيانا ما تفكرش في اللاعب هو جزء من المجموعه. انت تابعت مارتينيز ولا؟ تابعينه مارتينيز. طبعا. انت تعرف مارتينيز انه في الامر هذا الاسماء عنده كانها مقدسه ولا يستطيع التعامل معها. انت حتى اليوم في تغيير راموس، تغيير قام في 83. راموس لما بدا يعني يدخل في المباراه انتهت المباراه، اقل شيء تعطيه ربع ساعه 20 دقيقه، يعني هداف ان يكون. اذا انت لا تريد اخراج رونالدو، خلينا احنا لا نريد، يمكن مدرب عنده حاجه زي رونالدو يريد التسجيل وكذا ولا يريد اخراج رونالدو، لك هذا انت على الاقل راموس ستلعب 4-4-2 بس تم تغيير، اعطي راموس ربع ساعه على الاقل.
ربع ساعه 20 دقيقه، يعني في الاخير انت غير راضي بالله. فلاحظ انا دائما المدرب هو الذي يختار التشكيل السليم الذي يساعد الفريق على العمل. ثم ذلك انت لما تشاهد الارجنتين الفريق كامل يعمل من اجل ميسي، صحيح ولا لا؟ تجعل هذا 10 لاعبين تعمل من اجل ميسي، يا اخي كون 10 لاعبين من اجل رونالدو. في الاخير انت لا تريد اخراج رونالدو، كون 10. نعم نوعيه مختلفه من اللاعبين، نتكلم على رونالدو وميسي ما يحتاجش انه يركض. اوكي انا متفق على قد كون ما يحتاجش انه يعني ممكن من شفناه امس. صحيح من لمستين يسجل لك هذا صحيح، لكن ميسي يهرب عن الرقابه كثير. اللاعبان في الخلف من المنتخب البرتغالي بامكانهم صنع الفارق، حيث انهما يلعبان في باريس سان جيرمان. كانسيلو رائع في الدفاع. لذلك اذا نظرتم الى مباراه البرازيل هناك العديد من الكرات التي استطاع صناعه الفارق فيها. لم ارى اي لاعب يصنع الفارق في الناحية الهجومية. نونو كان يحاول وكانت لديه بعض المشاكل ولكنه لم يستطع هجوميا أن يساعد الفريق. لربما كانت هذه أوامر من المدرب، لكن لا أدري إذا ما كان ذلك. ولكن الحقيقة أن هذان اللاعبان دائما في مع أنديتهم ومع منتخباتهم بإمكانهم صنع الفارق الهجومي. نحن نحتاج إلى لاعبين من هذا الطراز.